هل ممكن 3 لوح تشرح الإنسان أكتر من 100 كتاب؟ تشرح ليه الإنسان بيحارب، ليه بيخاف، ليه بيقتل، وليه أحيانًا يلتهم أقرب الناس ليه. دي لوحات فرانسيسكو جويا. جويا ما كانش بيرسم العالم كما يبدو، كان بيرسم اللي بيحصل داخل الإنسان عندما ينهار العالم. الغريب إن اللوحات دي مرسومة من أكتر من 200 سنة، ومع ذلك يمكن تكون بتشرحنا أكتر مما بتشرح زمانها. لكن السؤال، ليه رسام يرسم لوحة فيها شخص يلتهم ابنه؟ لأن جويا كان مقتنع إن الوحوش مش بتعيش في الغابات بل في الإنسان، والحلقة دي مش عن جويا، الحلقة عن الإنسان. في أواخر القرن ال18 كان في رسام في إسبانيا وصل للمكانة اللي أي فنان بيحلم بيها. الفنان ده هو فرانسيسكو جويا. جويا كان رسام البلاط الملكي، بيرسم الملوك، بيعيش وسطهم وبيوثق عالم يبدو مثالي. لكن العالم اللي كان بيرسمه جويا كان على وشك الانهيار. خلال سنوات قليلة احتلت جيوش نابليون إسبانيا، القصور بقت أطلال، الشوارع بقت مليانة جثث، والناس اللي كان بيرسمهم بقوا ضحايا حرب. وفي نفس الوقت جويا فقد سمعه بالكامل. فجأة بقى عايش في عالم صامت، العالم حواليه بينهار وهو مش سامع غير أفكاره. اختفى جويا من القصور واشترى بيت صغير بعيد عن الناس، وهناك بدل ما يرسم لوحات تتعلق في المتاحف بدأ يرسم مباشرة على حوائط بيته. مش عشان حد يشوفها ولا عشان يبيعها، كان بيرسم عشان يطرد كوابيسه من دماغه، يمكن يعرف ينام. اللوحات دي عرفها العالم بعد كده باسم اللوحات السوداء. الغريب إن الكوابيس اللي كان جويا بيحاول يهرب منها بقت بعد أكتر من 200 سنة من أهم المرايات اللي بنشوف فيها الإنسان. مش الإنسان الأسباني ولا الإنسان في القرن ال18، الإنسان ببساطة. سنة 1799 جويا رسم اللوحة دي وسماها جملة بقت أيقونة فلسفية: نوم العقل ينتج وحوشا. اللوحة في مظهرها البسيط بتشرح لحظة ضعف إنساني، راجل تعب فاستسلم للنوم، وفي اللحظة اللي عقله فيها غاب بدأت الكوابيس تتجسد وراه، خفافيش وبوم مستنية اللحظة دي عشان تسيطر على الكادر. الشرح التقليدي هيقولك إن جويا يقصد إن الجهل بيجيب خرافات، لكن جويا كان يقصد حاجة أخطر بكتير. اللوحة دي مش عن النوم الجسدي، اللوحة دي بتشرح إيه اللي بيحصل لما الوعي الجمعي يقرر يغمض عينيه. لما الخوف بيسيطر العقل بينام وبيصنع وحوش بتمشي على الأرض. عشان تفهم جويا محتاجين نرجع بالزمن لمدينة أثينا. أثينا مهد الديمقراطية والفلسفة. المجتمع الأثيني في وقت من الأوقات حس بالخوف، خوف من الهزيمة في الحرب، خوف من انهيار قيمهم، خوف من المجهول. ولما المجتمع بيخاف عقله بينام، وبدل ما يواجهوا مشاكلهم الحقيقية دوروا على وحش عشان يلوموه. والغريب إن الوحش ده كان أذكى وأنقى راجل فيهم، سقراط. مجتمع كامل عقله نايم قرر يحاكم الفيلسوف اللي كان بيحاول يصحيهم. حكموا عليه بالإعدام بتهمة إفساد الشباب. الخوف لما بيمتلك الناس بيقتل المنطق وبيحول المجتمع نفسه لغول بياكل عقوله. لكن السؤال هنا، ليه الإنسان بيوافق ينام مع القطيع؟ ليه العقل بيستسلم بالسهولة دي؟ الإجابة مش في التاريخ، الإجابة في علم النفس. في الخمسينات عالم النفس سولومون آش عمل تجربة مرعبة في بساطتها. جاب مجموعة ناس ورسم لهم خطوط على سبورة وسألهم مين فيهم أطول. الإجابة كانت واضحة زي الشمس، لكن آش كان متفق مع كل اللي في الأوضة إنهم يجاوبوا إجابة غلط عن قصد، ما عدا شخص واحد بس ما يعرفش حاجة. تخيل إيه اللي حصل؟ الشخص ده كدب عينيه، كدب عقله، واختار الإجابة الغلط زيهم. ليه؟ خوفاً من إنه يبقى مختلف. الإنسان مستعد ينيم عقله طواعية وينكر الحقيقة الواضحة لمجرد إنه يستخبى جوه القطيع، لأن القطيع بيحسسه بالأمان حتى ولو الأمان ده كان وهمي.
النوم ده نوم العقل طواعية وسط الخوف، هو بالظبط اللي السينما جسدته في فيلم ذا ميست. مجموعة ناس عادية جدا محبوسين في سوبر ماركت، وبره ضباب مليان وحوش غريبة. بس الكارثة ما كانتش بره. بمجرد ما الخوف سيطر على الأوضة المنطق مات. الناس اللي جوه بدأوا يصدقوا الخرافات ويخونوا بعض ويقدموا تضحيات بشرية لشيء مجهول. الوحوش اللي في الضباب ما كانتش محتاجة تدخل السوبر ماركت، لأن الخوف صنع وحوش أشرس بكتير جوه الأوضة. الوحش صنع لما العقل نام. جويا كان عارف إن أسوأ كابوس مش اللي بتشوفه وانت نايم في سريرك. أسوأ كابوس هو اللي بتعيشه لما عقلك يقرر ينام وانت صاحي. لكن إذا كان الخوف والجهل بيقتلوا العقل، فإيه اللي بيحصل لما العقل يفضل صاحي بس يتحول لآلة؟ سنة 1808 جيوش نابليون دخلت مدريد. المواطنين الأسبان هناك ثاروا، والرد كان مجزرة. في ليلة 3 مايو الجنود الفرنسيين جمعوا الثوار وأي حد اتشك فيه وأعدموهم رميا بالرصاص. جويا سجل اللحظة دي في لوحته. بص على التناقض البصري الموجود جوه اللوحة. على الشمال الضحايا بشر حقيقيين، ملامحهم واضحة وعيونهم مليانة رعب ودم. لكن بص على اليمين على صف الجنود. جويا رسمهم من ظهرهم، ملامحهم مش باينة ووجوههم مخفية. مفيش أي ميزة بتفرق جندي عن التاني. هما مش بشر، هما كتلة واحدة صماء، خط مستقيم من الخوذ والبنادق. جويا ما كانش بيرسم جنود، جويا كان بيرسم الآلة. الحرب مشكلتها الكبرى مش إنها بتصنع وحوش. الحرب بتخلي الإنسان العادي يفصل ضميره ويتحول لترس آلة بتفرم البشر من غير ما يرمش له جفن. عشان نفهم إزاي الإنسان بيتحول لآلة، عالم النفس ستانلي ميلجرام عمل تجربته الشهيرة سنة 1961. جاب ناس طبيعيين جدا وطلب منهم يوجهوا صدمات كهربائية لشخص كل ما يغلط في سؤال. الصدمات كانت بتزيد لحد ما توصل لمستويات قاتلة. أكتر من 60% من المشاركين كملوا لحد الصدمة الأخيرة القاتلة، مش لأنهم ساديين، بل لمجرد إن في شخص مسؤول في الأوضة بيقول لهم ببرود: التجربة تتطلب منك الاستمرار. ميلجرام أثبت إن الإنسان لما بيبقى جوه نظام بيفصل مسؤوليته الأخلاقية، بيتحول لآلة بتنفذ الأوامر وبس. والفكرة دي بالظبط هي اللي صدمت الفيلسوفة هانا أرنت. هانا راحت تغطي محاكمة أدولف أيشمان، الراجل المسؤول عن نقل الملايين لمعسكرات الإبادة النازية. كانت رايحة ومتوقعة تشوف شيطان بقرون أو وحش سادي، لكنها اتصدمت لما لقت رجل تافه وبيروقراطي جدا. أدولف كان دافع عن نفسه بكلمة واحدة: أنا كنت بنفذ الأوامر، أنا كنت مجرد ترس في آلة الدولة. من هنا خرجت هانا بمفهومها المرعب: تفاهة الشر. I went, I confess, expecting to see a fanatic. That is what everyone expected. The presenters expected it. The audience expected it. A person burning with ideological hostility. That is the kind of figure we know how to recognize. That is the kind of behavior that makes sense to us. What I found in that glass booth was something far more disturbing. A middle-aged, ordinary individual with nearsighted eyes and clumsy speech. A former salesman who had joined a powerful bureaucracy and risen to prominence not through personal malice, hatred, or cruelty, through diligence, through obedience, through a remarkable, terrifying inability to think for himself. جزء كبير من الشر الأعظم في تاريخ البشرية مش بيعملوه مجانين أو ساديين، بيعملوه ناس عاديين جدا بس تافهين، ما عندهمش القدرة إنهم يفكروا بره السيستم اللي هم جواه. صف الجنود اللي جويا رسمهم من ظهرهم هم تجسيد تفاهة الشر. بشر قرروا يلغوا عقولهم ويبقوا مجرد أدوات. لكن المأساة الحقيقية مش بتخلص لما الحرب بتنتهي والبنادق بتسكت. الآلة لما بترجع تحاول تبقى إنسان تاني، الحرب بتقتلها من الداخل. السينما ورت لنا الشرح ده في شخصية ترافيس بيكل في فيلم تاكسي درايفر. شاب عادي رجع من حرب فيتنام، الحرب خلصت وهو دلوقتي مجرد سواق تاكسي في نيويورك.
لكن ترافيس رجع من الحرب، بس الحرب مخرجتش منه. عايش جوا صدمة ما بعد الحرب. العالم حواليه ملامحه مشوهة، وعقله مش قادر يرجع لروتين الحياة الطبيعية، خصوصا بعد ما شاف إنسانية البشر وهي بتداس بالجزم. Loneliness has followed me my whole life. Everywhere. Bars and cars. Sidewalks, stores, everywhere. There's no escape. And God's a lonely man. الحرب قتلت ترافيس من جوه قبل ما تلمس جسمه، وحولته لقنبلة موقوتة بتدور في الشوارع. جندي جويا الموجود في اللوحة وترافيس بيكل في شوارع نيويورك هما نفس المأساة، ضحايا اللحظة اللي السيستم بيلغي فيها إنسانية البشر عشان يمشوا بالطاعة العمياء. وده بينقلنا لأهم سؤال في رحلتنا: إذا كانت الحرب بتخلي الإنسان العادي يتحول لآلة تقتل الغريب، فإيه اللي يخلي الإنسان يلتهم صنيعته وأقرب الناس ليه؟ من بين ال 14 لوحة اللي جويا رسمهم على حيطان بيته، دي اللوحة اللي هيفضل العالم فاكرها: ساترن يلتهم ابنه. في الأسطورة القديمة الإله ساترن عرف إن في نبوءة بتقول إن واحد من أولاده هيشيله من على عرشه، فقرر إنه كل ما يخلف طفل ياكله وهو حي. لكن بص لجويا هو بيرسم الأسطورة دي. جويا ما كانش بيرسم إله قوي وواثق من نفسه. بص على عيونه المبرقة، دي عيون كائن ميت من الرعب والخوف، كائن بيبلع ابنه بعنف وجنون، ايديه مغروزة في اللحم والدم سايل بين صوابعه وسط الضلمة. السؤال الحقيقي هنا: ليه الإنسان دايما مستعد يلتهم أعز ما صنع لمجرد إنه خايف؟ المجاز ده بيفسر أشرس كوابيسنا في الواقع، وأولها الثورة الفرنسية. الثورة الفرنسية قامت بشعارات الحرية والعدالة. جيل كامل ضحى بكل حاجة عشان يبني حلم جديد ويحطم الطغيان. ولما الحلم ده كبر ووقف على رجليه، السلطة الجديدة أصابها هوس الخوف من خسارة السيطرة. الخوف حول قادة الثورة لساترن. بدأوا يلتهموا نفس الشباب اللي شالوهم على كتافهم. روبسبير اللي كان بيمضي إعدامات زمايله باسم حماية الثورة لفت الدايرة ولقى نفسه واقف تحت نفس المقصلة. الصنيعة التهمت صانعها. الغريب إن المجاز ده اتكرر في القرن العشرين في قصة هي التجسيد الأيقوني للوحة جويا، قصة أوبنهايمر. روبرت أوبنهايمر هو ساترن العصر الحديث. صنع القنبلة الذرية، صنعته وابنه العلمي بهدف إنقاذ العالم من الفاشية. ولكن بمجرد ما السلاح ده اتولد وبقى واقع، السيطرة خرجت من إيد الصانع، السلطة خدت السلاح، وفي النهاية الصنيعة دي لفت والتحمت في أوبنهايمر نفسه، دمرت روحه واتهمته بالخيانة وحكمته في جلسات استماع سرية عشان تكسره. اوبنهايمر وقف قدام العالم بعيون مرعوبة ومبرقة وهو بيقول جملته الشهيرة: Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. Now I am become death, the destroyer of worlds. جويا وهو بيرسم ساترن وأوبنهايمر وهو بيشوف انفجار قنبلته، الاتنين كانوا بيبصوا لنفس المراية: الرعب من الشيء اللي صنعناه بإيدينا، والخوف من إنه يلف ويلتهمنا. والنهاردة إحنا بنقف على عتبة الصنيعة الأخيرة: الذكاء الاصطناعي. الإنسان دلوقتي بيصنع وعي جديد، آخر وأقوى صنيعة ليه. والخوف الحقيقي اللي بدأ يسيطر على العالم مش من التكنولوجيا نفسها، بل من اللحظة اللي الآلة دي تتجاوز فيها صانعها. الخوف إن الإنسان بدافع الركض وراء القوة والسيطرة يصنع غول جديد يلف الدايرة ويلتهم وعينا، وظائفنا وإنسانيتنا، ويحولنا إحنا كمان لضحايا. جويا وهو قاعد في أوضته أصم ووحيد ما كانش بيرسم أسطورة، كان شايف إزاي الإنسان لما بيتملكه الخوف من بكرة وهوس الحفاظ على القوة بيبدأ يدمر وياكل كل حاجة حلوة صنعها بإيديه. في الآخر يمكن جويا عمره ما كان بيحاول يرسم وحوش، كان بيحاول يرسمنا. رسم الإنسان لما ينام عقله، ورسم الإنسان لما يتحول لآلة،
ورسم الإنسان لما ياكل كل شيء أحبه خوفا من أن يفقده. يمكن عشان كده لوحاته لسه مرعبة بعد أكتر من 200 سنة، لأنها مش بتحكي عن أسبانيا ولا عن نابليون ولا حتى عن جويا نفسه. هي بتحكي عن حاجة أقدم من كل دول، الإنسان. وفي كل عصر بيتغير شكل الوحش، مرة يبقى حرب، ومرة يبقى سلطة، ومرة يبقى فكرة، ومرة يبقى إحنا. يمكن السؤال الحقيقي مش هو ليه جويا رسم الوحوش، السؤال هو إحنا عرفنا نتقدم في العلم، لكن هل عرفنا نهزم الوحش اللي جوانا؟